بشهر حزيران من كل سنة تقام مسيرة فخر بتل أبيب بيشارك فيها آلاف الكوريين والكوريات من حول العالم. بيجوا خصيصاً على دولة الاحتلال ليستمتعوا بالحرية اللي بيشوفوها بالدعايات الصهيونية. نفس الشهر كمان تطلع حملات للقبض على قوس القزح بالأسواق العربية. بتبلش تتزايد الحساسيات من مجتمع الألوان. هالصورتين مش غريبين، عنا دولة احتلال عم تحتفل بحقوق المثليين وتقول إنها إنسانية، وعنا شعوب محتلة عم تكسر ببعضها بحجة إنه المثلية دخيلة على مجتمعاتنا. هدول الصورتين مش بريئين كمان. بهالحلقة من حكي نسوي رح أحكي عن موضوع المفروض يهمك إذا كنت مهتمة بالتحرر من الأبوية نفس الوقت مهتمة بمقاومة الاحتلال والاستعمار. خلينا نحكي عن الغسيل الوردي. نحن عايشين ببلاد الإنسان فيها مسحوق ومطحون بشكل عام، إن كان بسبب الأنظمة الاقتصادية يلي مركزة الثروات بإيد أقلية من الشعب، ولا بسبب الدكتاتوريات والأنظمة الملكية يلي حرمتنا الحقوق السياسية والشغف والحياة، أو إن كان بسبب الحروب والاجتياحات والاحتلال يلي يمارس على أراضينا وبينكل فينا بكل الأشكال. يعني مش أحلى حياة صراحة. فطبيعي نحس إنه بظل ظروف ما عنا فيها أدنى مقومات الحياة ولا حرية سياسية رح نضل عم نحط حقوق النساء والأقليات الجنسية على آخر قائمة الأولويات. هاد أحد الأسباب لليش منلاقي حالنا كنسويات وكوريات بصراع مستمر علقانين فيه بالنص، عم نحاول نثبت فيه إنه قتل النساء وإقصاء المثليين والمثليات والعابرين والعابرات هو مش جزء من ثقافتنا، مش لازم يكون، وما بيخلق بجيناتنا. بنفس الوقت بتسكتنا السلطات يلي سرقتنا ومحتلتنا من جهة، وبيسكتنا المجتمع يلي بيشوف فينا سبب بلاويه ومصايبه. الموقع يلي منعلق فيه متعب، وهو بالذات يلي بتستغله دول الاستعمار لتبرر همجيتها ضد الشعوب، مؤخرا بشكل خاص دولة الاحتلال الإسرائيلي. فبتطبق نوع من سياسات العلاقات الخارجية تسمى بالغسيل الوردي. ولا طلع ما خصه بالغسيل ولا بالورد. الغسيل الوردي هو مجموعة سياسات بلشتها حكومة الاحتلال سنة 2005 تحت مشروع سمته براند إسرائيل. وقت اتفقت هالحكومة مع خبراء دعاية أمريكية على حملة مرتبة دفعت عليها فوق 90 مليون دولار، والهدف منها هو إنه تبين إسرائيل حالها كعاصمة للمثليين. كانوا وما زالوا بهاي الحملة عم يستهدفوا الشباب المثليين يلي معهم مصاري حول العالم ليقولوا لهم تعوا زوروا هالبلد اللطيف، واحة الديمقراطية بالمشرق يلي فيها ممكن تتسوقوا تمسكوا ايدين بعض وتسهروا وتصرفوا مصاريكم وما حدا يقرب عليكم. طبعا الاحتلال الإسرائيلي مش هالقد مسالم مع المثليين وبعمره ما كان أساساً، فليش بدهم يعملوا هاي الدعاية لحالهم؟ بآخر 20 سنة بلش العالم ينتبه أكتر للجرائم يلي عم يقوم فيها الاحتلال. التوثيق يلي صار لمجزرة صبرا وشتيلة، ولا مجزرة قانا بجنوب لبنان، ولا العدوان المتتالي على قطاع غزة خلى التبرير للحصانة الدولية للاحتلال أصعب. مع أنه في مليون دعوة انتهاك مرفوعة على الاحتلال، هالدعاوى ما بتساوي شيء قدام الدعم الملياري يلي بيوصل لحكومة إسرائيل سنوياً من الحكومات الأجنبية. لهيك الغسيل الوردي هو سياسة إبعاد النظر عن هاي الجرائم والتركيز على حقوق فردانية أكتر مثل حقوق المثليين، لتضل صورة إسرائيل الإنسانية مطبوعة بعيون المثليين ومناصرين حقوق الإنسان حول العالم، ويضل الدعم المادي والسياسي والقانوني مستمر. ليقدر ينجح الغسيل الوردي لازم هالدولة تصور حالها كواحة حريات في صحراء من القمع والاضطهاد. هو شيء مش كتير صعب ينعمل بمنطقتنا، لأنه ما في شك إننا عم نعاني من إقصاء وتمييز وعنف ضد الكوريين والكوريات. فبكذا مناسبة مثلا طلع نتنياهو يلقي خطاب ويقول فيه نحن بمنطقة النساء فيها ترجم، والمثليين فيها بيتعلقوا على المشانق، والمسيحية فيها يضطهدوا. صراحة لو شط حاله شوي يعني كنت رح أفكره ناشط من المنطقة عن جد بتهمه حياتنا، ومش بس عم يحكي عن هاي الحقوق ليبرر همجية مشروعه. نتنياهو هون عم يستخدم استراتيجية مش جديدة ولا مميزة، فالاستعمار دايما بيستخدم ثنائيات ومقارنات معينة ليبرر وحشيته. قبل هيك الإمبراطورية البريطانية تحججت بجهل النساء الفلسطينيات لتبرر حاجتها لانتداب فلسطين، ورسمت صورة المرأة الفلسطينية الجاهلة المش نظيفة ويلي ما بتعرف تربي لتقول إنها جاي تنقذنا. واليوم إسرائيل بدها تضل تتوسع باحتلالها عشان تنقذ المثليين الفلسطينيين من العرب الهمج. المتحضر جاي يحرر المتخلف ولو على حساب حياته وأرضه وكرامته.
لكن الواقع بيحكي غير هيك. فغير انه تقبل المثليين مش موجود بقانون الاحتلال اساسا، انه نسب تقبلهم اجتماعيا محصورة باماكن معينة بالمدن، لكن جيش الاحتلال بحد ذاته بيمارس همجيته ضد المثليين الفلسطينيين. تاريخيا ابتز كتير منهم بمثليتهم، لانه عارف انه اذا انكشفت هوياتهم لاهلهم يا رح يتبروا منهم يا رح يقتلوهم، تماما مثل ما عمل مع نساء قبل. ابتزهم لانهم نشطات جنسيا وغير متزوجات، واستغل تمسك مجتمعنا بقيم مثل الشرف ليشوه حياتهم وياخد منهم معلومات. حكومة الاحتلال دايما بتساهم بتثبيت الأفكار الرجعية المتعلقة بالتحرر الجنسي، فبتمنع المجموعات الفلسطينية الكورية من إنها تعطي صفوف تثقيف جنسي بالمدارس الفلسطينية بحجة إنه العرب مش جاهزين نفسيا لهيك مواضيع. من منصاته المختلفة الاحتلال بيحكي مع الفلسطيني والعربي بلغة الشرف والعرض، وبيمنعه من الوصول لأي معرفة تحررية، وبقول له أنت مش واعي كفاية. بشجعنا نشيطن الاختلاف بمجتمعاتنا، بيستخدم هالشيطنة بدعاياته ليرسم كل الفلسطينية بقالب واحد بالرغم من تنوعنا دينيا وثقافيا وجنسيا. الاحتلال بحط الفلسطيني والفلسطينية المثلية بموقع حرج. مجتمعنا بيساهم بهذا الموضوع، خاصة لما نقول للأشخاص يا فيكن تكونوا فلسطينية ونتقبلكن والمجتمع الدولي يشوفكن إرهابيين، أو فيكن تكونوا مثليين وننبذكن وتروحوا تلاقولكن مكان بدولة الاحتلال، بس ما فيكن تكونوا الاثنين. الغسيل الوردي كله بتفاصيله المرعبة ما بيبرر تمسك شعبنا بهي الثنائية. يعني لما ترفض جزء كبير من شعبك لأنه بيمارس الجنس وبحب بشكل مختلف عنك وتخون هالجزء وتشيطنه، فأنت عم تساهم بدعاية الاحتلال، عم تدفع ناس كتير لتفوت بصراعات وجودية وتكره كونها فلسطينية وتحس إنه ما إلها مكان وأمان بين شعبها، مع إنه الهوية الفلسطينية والدفاع عن القضية مش حكر عليك، مش حكر على حدا. لما تفكر إنه القمع والاضطهاد للمختلف هو جزء من هويتك، عم تساهم بتأكيد صورة التخلف يلي الاستعمار كل الوقت عم يحاول يرسمها عن شعوبنا، فيمكن صار الوقت لنراجع هاي الهوية. شكرا لمشاهدتكم للفيديو. إذا بتحبوا حلقات حكي نسوي فيكن تشتركوا وتعملوا سبسكرايب على يوتيوب، فيكن تعملوا لايك وتشاركوا الفيديوهات مع أصحابكم. كمان فيكن تدعموا القناة عبر باتريون والرابط موجود بالبايو. بشوفكم بالحلقة الجاي.